مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. السعال الديكي هو التهاب بكتيري بيعدي بيصيب الجهاز التنفسي، وهي بكتيريا اسمها بوردوتيلا الشهوكية. بتنتقل هالبكتيريا من الإنسان المريض للإنسان السليم عن طريق الرذاذ. بيصير المريض بيسعل سعلة قوية، بيصير عنده ضيق بالتنفس، بيصير عنده شهقة بالنفس. هيدا المرض بيصيب كل الأعمار، بس بيكون كتير خطير على الأطفال يلي بيكون عمرهم أقل من سنة، وفي له عدة مراحل. بالمرحلة الأولى ببلش الطفل يسعل وبتضل السعلة 12 يوم. بهالمرحلة صعب على الحكيم يعرف إذا كان الطفل عم بيعاني من السعال الديكي أو من نزلة البرد العادية، لأنه إلهم نفس العوارض. ارتفاع بسيط بدرجة حرارة الجسم، بصير الولد يعطس وبصير عنده سيلان بالأنف. بالمرحلة الثانية بتبلش نوبات السعلة عند المريض، بتستمر ل10 أيام أو أكتر. بيكون السعال الديكي عند المراهقين مش كتير قوي، وخصوصا إذا كانوا مطعمين. بهالمرحلة بيصير عند المريض نوبات سعلة قوية وبتتكرر وبتنتهي بشهقة بتشبه صياح الديك مع ضيق بالتنفس. بعد نوبة السعلة القوية ببلش يتقايا المريض وبيتعب كتير، وإذا ازداد المرض بتزداد هيدي النوبة. بالمرحلة الثالثة بتصير السعلة تخف تدريجيا وما بتكون كتير قوية وبتصير متقطعة. بالنسبة للأطفال يلي بيكون عمرهم أقل من 3 أشهر ما بتبين عندهم هيدي المراحل. المرحلة الأولى بتكون أيام كتير قليلة وما بتتلاحظ، بضل الطفل عم ينمى بصحة كتير منيحة، وبيرجع يبين عليه علامات الاختناق وبينقطع نفسه بعد السعلة بس يقوى المرض، وبس ينقطع نفسه ما بيرجع يسعل. كتير مهم انه نشخص المرض بكير ونبلش بالعلاج بكير لنخفف من حدة المرض، وخصوصا اذا بلشنا العلاج قبل نوبة السعلة. اذا لاحظنا انه الطفل عم بيعاني من هيدا المرض، وخصوصا الاطفال يلي عمرهم اقل من سنة، لازم نعطيهم المضادات الحيوية يلي بيوصفها الحكيم لتقتل البكتيريا المسببة لهيدا المرض ونمنع انتشاره. مننصح انه نفوت الاطفال يلي عمرهم اقل من سنة للمستشفى بالحالات الطارئة، لانهم بيكونوا بحاجة لعناية خاصة، ونعوضلن السوائل والاملاح يلي فقدوها خلال التقيؤ. ما نعرض الطفل للدخان والغبرة لانه بتزيد من السعلة. نهتم بالاكل الصحي للطفل ونكتر السوائل لمنع الجفاف. اذا لاحظنا انه الطفل عم بيعاني من الخمول والتعب وعنده جفاف بالتم وبس يبكي ما عم بينزلوا دموعه، ضروري ناخده عند الحكيم. ممكن يصير في مضاعفات لهالمرض، وخصوصا عند الولاد الصغار. ممكن يصير في عندهم التهاب بالرواية وصعوبة بالتنفس، ويزرق وجهن، ويصير عندهم تشنجات ومشاكل بالدماغ. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك، وبالفيديو الجاي رح نحكي عن النكاف، وبشكركم كتير على الاهتمام.